معكم اخوكم عبد الله من قناة عراقي جيمر. واليوم صار راح نلعب server عراقي كرافت، لا قصدي server عربي كرافت، امزح معاكم. طبعا اليوم شباب مثل ما سويت هذا مكان الانتحار، كتبت انتحروا وشفت اللوحة شباب بالغلط، اكتب انتحروا، لا غلط غلط، انتحروا. هذا صار غلط صح مو غلط. نعم تقمز من فوق وراح تموت، فما راح نجرب هسه احنا. هسه خليني والله حموت، راح اموت انا هسه بهاي اللحظة. فهسه يا شباب خليني شوي اسوي اضافات بسيطة. طبعا الشباب راح اسوي محل الاسلحة، بس خل اطلب من هذا يعطيني خبز. خبز والله عندنا، شوف مثلا عنده اكل، ثاني اكل، ثاني اكل، ورع ببالي والله. الله الله، هاي هذا اللي اصدقاء اللي يساعدون والله، عنده هو الخبز. طبعا الشباب مثل ما تعرفون هو اللي بايع يبيع خبز، فانا هم لازم اسوي لي محل اسلحة، يعني هو يسوي محل، محل الاكل، فانا هسوي محل اسلحة. حاجي يصور، ها حاجي يصور، هاكله هاكله واحد جاي يصور، لذلك انا كمان جاي اصور. بس يا شباب راح اجمع الخشب وارجع لكم. جاي امشي، جاي اجمع خشب، لقيت هذا واحد كاتب قريبا محل اسلحة، فلذلك ما راح اسوي محل اسلحة، راح اجي هنا راح اكب، راح ابني هنا محل، محل يسمونه محل الاغراض، شموع وبلوكات وهيك اشياء. فخلينا نحل هذا الخشب كله، اسوي هذا التصميم. طبعا انا حفرته طبعا خلف الكواليس علشان ما تصير الحلقة طويلة وتملون. طلع هذا من ال server، خلينا نحط بلوكات هنا شوية، هنا كمان، هنا محل طويل جدا سويته اصلا عادي، شوي حلو. خلينا نمد هذا هيك من هنا، خلينا شلون هنا بلوكات. اوكي هيك صار خوش، زين. من هنا يطلب ومن هنا هيك، واحد يجي من هنا يطلب محل، يطلب شي وانا اجي اعطي، بس خل اسوي من هنا هيك، بس خل اسوي بلوكات عندي هواي. خليني اسوي شلون هيك مكان بسيط هيك جوا البيت، عشان يجي شلون مثلا انا اخذ فلوس وانا اجي هنا اجي اقول له شنو مثلا شنو يريد. هسه خل اسوي باب، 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 شلون اسوي باب؟ ها هنا الباب، هذا الباب اسوي هذا الباب واحط لنا هنا. طبعا هذا شو يريد؟ شو يسوي؟ حكتب له جاي يسوي محل أدوات، مو أدوات بس غلط، غلطت، غلط كتبت أدوات بالغلط. طيب يا شباب هذا ما جاي يصير لاق بالعالم. شو سويت يا شباب؟ ايه صار، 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 خلينا نحطه هنا. عشان ما حد يقدر يسرق. ونحط الخشب طبعا. خلينا شباب اسوي ال crafting table كلاسيكية، علشان مثلا واحد يطلب يعني يعطيني iron واعطيه مثلا فد 15 يعني خشبة، او واذا يريد شموع يعطيه يعني 10 شموع. هسه اعلمكم شلون. الفحم خل اسوي هيجي. اذا اعطاني هاي مثلا فحم. اوه يا شباب، شنو هذا ال lag؟ صار عندي يا شباب، هذا ال lag اللي خرب عليه كل شي، ما اقدر اسوي يا الورعان. خل اسوي crafting table عادية، اسويها جوال كلاسيك. مو زين، مو زين، صار lag اللعبة. okay الشباب، لقلقت درجة قوية جدا. هذا اسوي ال crafting table عادية مثل الجوال. خليني افتحها هسه. هذا ما ياخذن، احسن شي اخذ هذني، اجي اخذهن. ماشي، لازم اخذ هذا همه، ناخذ هذا، ناخذ هذا يا شباب. خلنا ناخذ يعني احسن، خلنا ناخذ بلوكاتنا. هسه راح اسوي، احط الخشب، بس انا خشب هذا وابيع انا للشباب. هاي الشموع هم ماشيين، ابيع لهم صناديق fence. ان شاء الله بالحلقة الجاية يعني نجمع الاغراض شباب، واقول لكم اسعارهن. يعني cobblestone. طيب، نعطينا بعض الاغراض فيك. كنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا ال like، subscribe، اشتراك في قناتي، ويلا مع السلامة.